اهلا وسهلا بكم في قناة جمال الدين. كما تلاحظوا في هذا الفيديو اللي تنصوروا فيه عمال النظافة اللي تيقوموا بواحد الدور كبير وكبير بزاف داخل المجتمع المغربي، اللي تيخليو الاحياء والازقه المغربية نظافة. تنوهوا بهاد عمال النظافة خصوصا في صبيحة عيد الفطر اللي تيقوموا بعملية تنظيف من اجل الحفاظ على جمال ورونق المدن المغربية. إليكم هذه الصور التي نأخذها لعمال النظافة الذين يقومون بدور مهم. تلاحظوا مراقبين ديال عمال النظافة كل خارج تيسهر على نظافة ديال هاد المدينة هذه.